فيديو اليوم هو فيديو يخص موضوع الارتياب. حبيت ندير لكم ملخص حول الارتياب المطلق والنسبي. قدام نروح نشوفو TP les incertitudes sur les mesures, bien sûr toujours في les TP de chimie. اول حاجه نديروها في بالنا انه اي قيمه نقيسوها هذيك لا فالور ما رايحاش تكون جوست، يعني اي قياس نقوموا به لا فالور القيمه المقاسه ولا لا فالور ميزوري ما رايحاش تكون جوست 100%. وعلاش هذيك لا فالور ما رايحاش تكون جوست؟ يرجع ذلك للاخطاء. عندنا يا اما اخطاء التجربه يا اما اخطاء الاداه، يعني انه الارتياب المطلق رايح يكون هو اللي نرمزو دلتا جي، هو دلتا جي دو لا مانيبيولاسيون زايد دلتا جي لانسترومون. اذا الكتابة الصحيحة لأي قيمة جي هي جي ميزوري زايد ناقص دلتا جي، يعني القيمة الحقيقية رايحة تكون هي القيمة المقاسة ولا التجريبية زايد ناقص دلتا جي، حيث أنه دلتا جي سي لانسيرتيتود ابسولو، هو الارتياب المطلق. وش معناته زايد ناقص؟ معناته أن القيمة الحقيقية تكون محصورة في مجال، حيث أن أصغر قيمة هي جي موان ناقص دلتا جي، واكبر قيمه هي جي ميزوري زايد دلتا جي. لي فالور لي في الانترفال هذا كامل هما دي فالور صحاح، رايحه اذا القيمه الحقيقيه محصوره بين قيمتين. اذا الارتياب المطلق قلنا نرمزوله بالرمز دلتا جي. الارتياب المطلق هو القيمه المطلقه لاكبر خطأ. أما الارتياب النسبي هو النسبة بين الارتياب المطلق والقيمة المقاسة. علاش نديرو الارتياب النسبي؟ سي بور كونيتر لا بريسيزيون، لانه على قد ما تكون هذه النسبه صغيره على قد ما نقدر نقولوا بلي هذيك ليكسبيريونس ولا هذاك القياس راه دقيق. كيفاش نحسبوا الدلتا جي؟ عندنا دو كا. اولا القانون الاول دلتا جي يساوي جي تيوريك ناقص جي ميزوري، بيان سور بالقيمه دائما المطلقه. وقتها نطبقوا القانون هذا، نطبقوا كي تكون عندنا باغ اكزومبل اون سول فالور ميزوري ويمد لك هو لا فالور تيوريكمون. باغ اكزومبل عندنا ان ستيلو، يقول لك لو ستيلو هذا من عند لا فابريكاسيون من عند لوزين دايرينو بلي هذا لو ستيلو سي ان ستيلو دو 10 سنتيمتر. حنايا دونك تيوريكمون لا لونغور دو ستيلو هي 10 سنتيمتر. من بعد احنا واش نديرو؟ رايحين نقيسو هذاك الطول. باغ اكزومبل نلقاوه 10.2، يعني دلتا جي الارتياب المطلق يساوي جي تيوريك اللي هي 10 ناقص 10 فاصل مثلا 2، ديما بالقيمة المطلقة لأنه جي ميزوري تقدر تكون كبيرة على جي تيوريك. لو دوزيام كا دلتا جي تساوي ديما بالقيمة المطلقة جي موان ناقص جي ماكس زايد جي موان ناقص جي مينيموم. لهنايا كتكون عندنا في كيما باغ اكزومبل في لي تي بي ليكسبيريونس رايحين نعاودوها بليزيور فوا. باغ اكزومبل اون اكسبيريونس بور ديتيرميني لو فوليوم، احنا رايحين نقراو لو فوليوم تاعنا، رايحين نديرو في 1 في 2 في 3 في 4، يعني ليكسبيريونس تعاودت 4 فوا. في لو كا هذا عندكم اول حاجه واش نديرو؟ نروحو نحسبو في موان. في موان هي في 1 بلس في 2 بلس في 3 بلس في 4، يعني دون فاصون جينيرال جي موان قلت لكم بون لانديس هذا جي، يعني دون فاصون جينيرال هو جي يعني اي مقدار. كون تكون عندكم اون ماس تولي ام، كي يكون عندنا فوليوم في، يعني سا ديبون. إذا جي موان يساوي لا somme دي جي mesuré sur n. n هو le nombre de répétitions de l'expérience، يعني في موان هي في mesuré نتاعنا. بعد تروحو ديرو لابليكاسيون نوميريك. بصح ما ننساوش انه الكتابة النهائية للارتياب المطلق دلتا جي هي دلتا جي ام زائد دلتا جي اي، حيث أن دلتا جي ام هو الارتياب الناتج عن أخطاء في التجربة بحيث نقوم بحسابه،
كما بكري نحسبوه. ودلتا جي اي هو الارتياب الادوات، نلقاوه مكتوب في كل اداة، يعني بلا ما نحسبوه. نأخذ على سبيل المثال les instruments les plus utilisés dans un laboratoire de chimie. On a la fiole de Jaugy, عنا pipette de Jaugy, عنا la burette, عنا l'éprouvette graduée, عنا la pipette graduée. هادو كامل les instruments راهم bon, le Erlenmeyer, le Becher et le verre à pied وعنا les tubes à essai. هادو les instruments نقدروا نقسموهم à 3 catégories. عنا les instruments يكونوا الدقة تاعهم عالية، كاين اللي عندهم دقة عالية جدا اللي هما لا فيول دو جوجي و بيبيت دو جوجي، هادو الدقة تاعهم عالية بزاف. وعلاش عالية بزاف؟ كيفاش نعرفوا انه هذا الانسترومون راه بريسي، راه دقيق ولا لا؟ نروحوا نقراو ليغور اللي مكتوبة ديما في شاك انسترومون، راح تلقاو بايزوم كتابة زايد ناقص مثلا 0.025. واش معناتها هاد القراءه؟ هذه هي ليغور. دركا لحنايا باش نعرفوا شكون فيهم الدقيق نديروا اون كومباريزون بين ليغور اللي موجوده تماك اللي مكتوبه على كل اداه. هي دون فاصون يعني جينيرال، عندكم لو فيول دو جوجي ولا بيبيت دو جوجي هما لي انسترومون لي بلو بريسيز. عندكم الاكثر دقه هما لافيول والبيبيت، بعد تجيكم لا بوريت وبيبيت غرادوي. سي بور سا باغ اكزومبل حنايا في الدوزاج راح نستعملوا لا بوريت على خاطر ما راهي دقيقه. وعندكم هادو لي بروفيت، لو ايرلين ماير، لو بيشير، هادو راهم بو بريسيز، هادو عندهم دقه صغيره خلاص. اصلا ما نستعملوهمش باغ اكزومبل، نستعملوهم غير كون باش نخلطوا ولا باش نحطوا حاجه سيتو. دركا نروحوا نرجعوا. اذا كما قلنا لانسيرتيتود عندنا دو تيب، عندنا لانسيرتيتود ابسولو وعندنا لانسيرتيتود ريلاتيف. دركا حنا واش راح يجيكم، عندنا دو كيسيون. عندكم لانسيرتيتود سور لي ميزور ديريكت و لانسيرتيتود سور لي ميزور انديريكت. واش معناتو لي ميزور انديريكت؟ معناتو لي ميزور اللي رايحين نحسبوهم. Par exemple, يقول لنا calculer l'incertitude relative et absolue sur la concentration molaire, la concentration massique ou bien la normalité. يعني هادو القيم اللي ما رايحينش نلقاوهم ديريكتومون، هادو القيم باش نلقاو التركيز خير لازم نحسبوه. بصح لهنايا عندكم l'incertitude sur les mesures directes. ديريكت باغ اكزومبل عندنا وزن، عندنا طول، عندنا حجم. يعني من باللو ماتيريال نقدروا نلقاو باغ اكزومبل على دون بالانس نلقاو الوزن، بمسطره نلقاو طول، الحجم نلقاوها باللي انسترومون. اذا لهنايا راح نطبقوا القانون ديريكتومون اللي هو دلتا جي يساوي جي تيوريك ناقص جي ميزوري. قلنا هذا وقتها كيكون عندكم كما نقولوا حاجه واحده، قياس قيمه واحده ويمد لكم جي تيوريكمون قداه. وفي الدوزيام كا كي تكون عندكم علاقه، كيكون عندكم مقدار لازم نحسبوه باش نلقاوه. كما اصلا احنا في التي بي واش راح نخدموه ديما راح تلقاو لا كونسونطراسيون مولير ولا لا كونسونطراسيون ماسيك ولا لا نورماليتي. هادو في ثلاثه، هادو هما اللي نلقاوهم سواء في التي بي 1 ولا 2 ولا في 3. لهنايا رايحين نشوفوا 4 كا. عندكم كيكون عندكم جداء ولا بلوتو كيكون عندكم جمع ولا طرح. عندكم ديريكتومون الارتياب المطلق هو مجموع الارتياب بالنسبه للاكس وبالنسبه للايغريك نجمعوا فقط. ومن الارتياب المطلق كي نحسبوه نقدروا نخرجوا الارتياب النسبي اللي هو دلتا جي على جي ميزوري. بالنسبه للجداء ولا كيكون عندنا جداء ولا قسمه، عندنا اول حاجه باش نلقاو الارتياب المطلق رايحين نشوفوا الارتياب النسبي اللي هو دلتا جي على جي يساوي دلتا اكس على اكس زائد دلتا اي على اي، نفس العلاقه بالنسبه للقسمه. ومن الارتياب النسبي نقدر نخرجوا الارتياب المطلق، بحيث انه الارتياب المطلق دلتا جي يساوي جي في دلتا اكس على اكس زائد دلتا اي على اي. يعني كاين كما نقولوا علاقتين، تحبوا تحفظوهم.
لهنايا دلتا جي هي ا دلتا اكس زائد بي دلتا ايغريك. لهنا كيكون عندك جمع ولا طرح، ولهنا كيكون عندك جداء ولا قسمة. بيان سور في التي بي دو كا راح نخدمو بوكو بلوس بالجداء والقسمة، ورايحين نشوفو كيفاه نوصلوا العلاقة هذه.